الأحراز في القضية المعروضة هم 3 أحراز. الحرز الأول مظروف معنون أن بداخله اسطوانة عليها نسخة من أوراق الجناية رقم 4453 سنة 2011 قسم أول شبرا الخيمة. اثبت. قد قامت المحكمة بفض الحرز بعد التأكد من سلامة الأختام فوجدته مطابقا لما ورد بالمظروف. الحرز الثاني معنون بداخله علبة بلاستيكية ذات غطاء أبيض شفاف بداخله 4 اسطوانات DVD أبيض في أخضر اللون. مساحة كل منها 8 جيجا وكل منها نسخة من أوراق القضية رقم 1227 ل 2011 جنايات قصر النيل. قد قامت المحكمة بفض الحرز بعد التأكد من سلامة الأختام واحد 2 3 4. ووجد مطابقا لما ورد بالمظروف. والحرز الثالث عبارة عن مظروف معنون بداخله فلاشة كمبيوتر زرقاء اللون بمساحة 8 جيجا. قد قامت المحكمة بعد التأكد من سلامة الأختام بفض الحرز فوجدته مطابقا لما ورد بالمظروف. قد قامت المحكمة بعرض الأحراز على الدفاع الحاضر مع أو عن المدعين بالحق المدني وكذا على هيئة الدفاع الحاضر مع المتهمين. بالنسبة لهذه الأحراز والأحراز الأخرى المتمثلة في الأشرطة
ستقوم المحكمة بتحديد ميعاد محدد لمن يرغب المشاهدة والمتابعة، سنعلن عنها لحضراتكم. القضية كما ترون غير أجزاء أخرى تحتاج إلى جهد وليس إلى تظاهر أو حديث. السادة الأساتذة أعضاء هيئة الحضور عن أو مع المدعين بالحق المدني كافة الطلبات، وكذا السادة الأساتذة الحاضرين مع المتهمين، ستكون كل الطلبات تحت بصر وبسيط المحكمة في ترتيب يعين المحكمة على أداء رسالتها على الوجه الأكمل بما يرضي الضمير ومن فوقه الله سبحانه وتعالى.